السلام عليكم ورحمة الله. أحمد الله رب العالمين حمد عباده الشاكرين الذاكرين، حمدا يوافي نعم الله علينا ويكافئ مزيدا، وصلاة وسلاما على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، هذا هو الدرس السابع أو الحلقة السابعة في سلسلة حديثنا عن السيرة العطرة لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وحياته وحياة صحابته. ندعو الله في بداية هذه الجلسة الطيبة أن يجعلها خالصة لوجهه الكريم، وأن يثقل بها موازيننا يوم القيامة، وأن يجعل ألا يجعل للشيطان فيها حظا أو نصيبا. اللهم اطرد عن نفوسنا وعن بيوتنا وعن ذرياتنا وأزواجنا شياطين الإنس والجن. اللهم أكرمنا ولا تهنا، أعطنا ولا تحرمنا، زدنا ولا تنقصنا، قل لنا ولا تكن علينا، آثرنا ولا تؤثر علينا. لا تدع لنا في هذه الليلة العظيمة ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا كربا إلا أذهبته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ظالما إلا قصمته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مسافرا إلا غانما سالما لأهله إلا وقد رددته. اللهم لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، واجعلنا نحب بحبك من أحبك، ونعادي بعداوتك من عادى دينك ونبيك وقرآنك، إنك يا مولانا على ما تشاء قدير. اللهم إنك تعلم أن في كل قلب واحد منا كربا، فأذهب اللهم كروبنا، وفرج اللهم غمومنا، ضيع اللهم همومنا، حقق لنا آمالنا، أذهب لنا آلامنا. اللهم اكشف عنا الكرب الخاص والعام، اللهم اكشف عنا الكرب الخاص والعام، اللهم اكشف عنا الكرب الخاص والعام. ألهمنا رشدنا، بين لنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ووفقنا والمسلمين جميعا الى ما تحبه وترضاه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، مجالس العلم هو المكان الذي تتهافل فيه الرحمة على عباد الله، فاللهم اجعلنا من الذين تتهافل عليهم رحمتك يا أكرم الأكرمين. ولذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو صحابته إذا جلسوا حوله أن يتجمعوا، لأن الرحمة لما تنزل شبهها أهل العلم زي الملاية أو الثوب اللي بيغطي المجموعة، فكلما تقاربنا وتقاربت قلوبنا، وده الأهم، حصلت علينا وتنزلت علينا رحمة الله عز وجل. وفي إحدى الغزوات رأى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة تحصب تنورها. تحصب تنورها يعني بترمي في الفرن الحطب اللي بتولع بيه. فكلما هبت النار، يعني كل ما ترمي شوية حطب النار تهب كده، فتبتعد برضيعها، تروح بعد رضيعها، بحيث يبقى هي اقرب الى النار من مين؟ من ابنها. فلما مر عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم قالت: يا رسول الله، أليس الله عز وجل أرحم بنا مني بابني هذا؟ خلي بالك من الصحابيات والمسلمات الأول الذين ندعو الله عز وجل أن يلحقنا بهم في مقعد صدق عند مليك مقتدر. وده الأمل الوحيد الذي يحيا عليه المسلم وبه. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فقد فاز. اللهم اجعلنا من الفائزين. الفوز، كل الفوز مش انك خدت شهادة استثمار
الاستثمار؟ لا. الفوز كل الفوز مش ابنك دخل الطب والهندسة، لا. الفوز كل الفوز ان تزحزح قدماك عن النار وتطأ قدماك الجنة. قالوا ايه اسعد اللحظات يا عثمان يا ابن عفان؟ احسن لحظة تمر بالعبد ايه؟ ان تجد نفسك في جنة الرضوان. عايز سعادة اكثر من كده؟ ولذلك قلنا ونحن نشرع الحديث الشريف: يؤتى بأبأس اهل الارض، أبأس اهل الارض اللي عمره ما شاف يوم هنا، لا من زوجة ولا من ابن ولا من اخ ولا من جار ولا من مدير في العمل ولا من حاكم ولا من محكوم، رأى الذل كله ورأى الفقر بعينه ورأى اياما ضنكا، ولكنه صبر لما ابتلاه الله عز وجل. فيغط في الجنة غطة، يلمسوه في الجنة ايه؟ لمسة، فيخرج كالبدر ليلة التمام. عبدي هل رأيت بؤسا من قبل قط؟ يقول: وعزتك وجلالك انا في النعيم منذ ان خلقتني. مجرد لمسة نسي كل الهموم والبلاء بتاع قرايبه اللي رفعوا عليه قضية، واخواته اللي هلهلوه في المحاكم عشان فدان ارض، او كل الذل الذي رآه في الدنيا في الايام من الاهل ومن غير الاهل. وما ساءني الا الذين عرفتهم، جزى الله عني كل من لست اعرفه. يعني ما جاتش المصائب الا من الايه؟ من القرايب ومن الحبايب. ما تجيش المصائب الا من الحبايب، مع ان المصيبة من القريب ومن الحبيب بتبقى صعبة، لكن من الغريب تبقى مقبولة. لكن الغريب يستحي، والقريب زي ما قال المثل الشعبي الايه؟ القرايب عقارب. احنا مش عايزين دي، نتمنى ان يكون الاقارب هم احن الناس وهم اشرح الناس صبرا وهم ارأف الناس بك، ليسوا اعداء لك وليسوا خصوم في المحاكم ولا في اقسام الشرطة. فاللهم انزع الحقد والحسد والضغينة والبغضاء من قلوبنا والهمنا صوابنا ورشدنا يا اكرم الاكرمين. ويؤتى بانعم اهل الارض الذي رأى النعيم كله ورأى العز كله ورأى الخير كله، والناس كانت بترفع له تعظيم والناس بتجري وراه والناس تفتح له الابواب وسبحان الله كل العز ده كله، ولكنه لم يتق الله، لم يستخدم نعم الله في شكر الله عز وجل، بل استخدمها في معصية الله. يحصل ايه؟ اليغمس في النار غمسة فيخرج كالفحمة المتوقدة، حتة الفحمة السودة اللي ولعت. عبدي هل رأيت نعيما من قبل قط؟ وعزتك وجلالك انا في الشقاء منذ ان خلقتني. الاعمال يا اخوانا بخواتيمها. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها يا رب يا رب. ولذلك الصحابة رضوان الله عليهم ما كانوش يغفلوا ابدا عن الخوف من الله وعن ذكر الله. وجاء رسول سعد ابن ابي وقاص لينبئ عمر بن الخطاب بفوز ونصر المسلمين في القادسية. الكلام ده بنكرره علشان نحط نفسنا جنب الصحابة او عشان الصحابة يبقوا القدوة بتاعتنا. فلما وصل رسول سعد وصل الى المدينة نصف الليل، نصف الليل، هل معقولة اروح اطرق على امير المؤمنين الباب وهو فاضل ساعة ولا اثنين ويجي عشان يصلي الايه بالمسلمين الفجر صلاة الصبح؟ فدخل ليزور قبر الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. فدخل الروضة الشريفة وجد في القبلة بتاعة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل ساجد يبكي بكاء مر على نحيبه في قبلة رسول الله، يقول: يا رب لا إذن ببابك
عائذ بجنابك لا تطردني من رحابك. وبيعيط ويعيدها تاني وتاني. لائذ ببابك عائذ بجنابك لا تطردني من رحابك. فقال الرجل في نفسه هذا رجل اسرف على نفسه، ده واحد عمل ايه؟ بلاوي وذنوب. انا استنى لما يخلص صلاة عشان احدثه باحاديث الرحمة، عشان ما يقنطش ايه من رحمة الله، وعشان يستشعر فضل الله سبحانه وتعالى. فلما سلم رأيته امير المؤمنين عمر. قال له يا امير المؤمنين رفضت ان اطرق بابك نصف الليل وانت ها هنا في المسجد. قال يا اخ الاسلام اسمع الكلام، ان نمت النهار كله اضعت رعيتي، وان نمت الليل كله اضعت نفسي. ان نمت النهار كله الرعية ايه؟ راحت. وان نمت الليل كله انا رحت في داهية. ولذلك لما دخل ابو حازم على ابي جعفر المنصور قال له يا ابا حازم قل لنا موعظة، عظنا يا شيخ. قال يا امير المؤمنين صل الى كل ذي حق حقه، اللي له حق زهود. قال وان كنت لا استطيع، ما اقدرش. قال دعها لمن يستطيع ولا تتحمل تبعات الناس يوم القيامة. ان الامير العادل، لو بيقول له نص الحديث، ان الامير العادل ليؤتى القيامة ينتفض به الجسر انتفاضة، يطير كل عضو من اعضائه في مشرق الارض ومغربها لا يعيدها اليه الا عدله. يعني الامير العادل يحصل له ايه؟ هيتفكك، هيطير كل عضو في مكان وما يرجعش الاعضاء دي تاني ويلم الاشلاء دي الا ايه؟ العدل. العدل يجب ان تعدل، يجب ان تكون عادلا، تعدل مع نفسك وتعدل ان كان الخصم بغيضا اليك. ولا يجرمنكم شنآن قوم على الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوى. يعني ما تشجعنيش الكراهية بتاعتي للإنسان ان ما اقولش الحق، طالما ان الانسان حتى ان عاد انسانا لا يجب ان يقول فيه الا الحق. لكن من صفات المنافق قال اذا خصم ايه؟ فجر. اذا خصم ايه؟ فجر. لان للأسف كنا نطبل ونصفق ونزمر لهلاكه بتاع العراق 10 سنين متواصلة، صدام صدام صدام. ومن اعان ظالما سلطه الله عليه. فضلوا العرب كلهم ينفقوه لغاية ما ربنا خلى ذل العرب على يديه. من اعان ظالما جعل الله ذله على يديه او سلطه الله عليه. اعانوه بالمال واعانوه بالارواح وبالجنود، وقفوا مع ظالم ضد ظالم. ماليش دعوه مين الظالم فيهم، ايران ولا العراق، المهم عشنا سنوات مع هذا. في 88 واذكر ان هذه الخطبة قد اثارت لي مشاكل كثيرة. سنة 88 خطبت خطبة ادافع عن حق الاكراد فيما صنع فيهم صدام حسين، وكان كل اجهزة الدولة كأنها ماتت وكأن صدام ما بيعملش حاجة. لم ندري ولم يدري الشعب ولم يدري الناس والمسلمون عن ما صنعه صدام باكراد العراق. اهل السنة الاكراد اهل سنة، وللأسف وصل احتقار المسلمين باخوانهم الاكراد ان طلعوا عليهم لما واحد يضحك على واحد يقول له انت تستكردني، خلي بالك انت، يعني فكرني كردي، مع ان الاكراد دول هم اللي حموا شمال العراق، هم دول. صلاح الدين الايوبي عارف ايه؟ كردي. يبقى تستكرد مين بقى انت؟ ها؟ لكن احنا اذا خصم فجر، بعد ما كنا حبايب مع بعض ما حدش كان بيذكر حاجه، لكن لما خصمنا صدام دلوقتي خلاص طلعنا الايه؟ هذه علامه المنافق. اذا خاصم فجر. من صفات النفاق ها؟ ان اذا خاصمتك اخرجت ما فيك وما ليس فيك. من عيوب يعني اطلع اللي فيك واللي مش فيك.
لكن المسلم سبحان الله ليس هكذا. المؤمن ابدا ابدا اذا بلغك سوء عن اخيك المسلم اقصى حاجه تقوله ايه؟ غفر الله لي وله. خلي بالك انت تقول ايه؟ غفر الله لي وله. اكبر من كده ما تقول غفر الله لي وله. فقالت المرأة يا رسول الله أليس الله أرحم بنا مني بولدي؟ والله انتوا نسيتوا ما توحدوا من لا ينسى. الست كل ما ترمي الحطب في الفرن النار تتقد، تروح بعد ابنها وبعدين تحطه على حجرها، كل ما ترمي حطب وهكذا. فبكى صلى الله عليه وسلم حتى اخضلت لحيته بالدموع، ثم قال يا أمة الله لن يعذب الله عز وجل إلا من في النار إلا من شرد وأبى. قالت ومن يشرد ومن يأبى يا رسول الله؟ قال من لم يقل لا إله إلا الله. ده اللي هيتعذب في النار، اللي ما قالش ايه لا إله إلا الله. بس في نقطة، لا إله إلا الله لها حقوق. لا إله إلا الله لها ايه حقوق. انت تقول ايه مين دي زوجة فلان، يبقى لها حقوق ولا ملهاش؟ مش مسألة زوجة وخلاص. ده مين ده زوج فلانة، فلان تزوج من فلانة، يبقى صارت هناك ايه حقوق. يبقى العنوان الزوجية، لكن هناك ايه حقوق للطرفين. هكذا لا اله الا الله لها حقوق. ايه حقوق لا اله الا الله؟ بني الاسلام على خمس، مش ان الاسلام خمس، لا ايه بني الاسلام على خمس. يعني انا شهدت الشهادتين وصليت كما ينبغي وزكيت وصمت رمضان وحججت البيت ان استطعت الى ذلك سبيلا، خلاص خلصت الاسلام؟ لا، دي اركان الاسلام. يعني المسجد ده يقوم على ايه؟ على اعمدة وعلى اساس. ادي الاساس وادي الايه الاعمدة. زي سيدنا الحبيب لما يصف صحابته صلى الله عليه وسلم: انا مدينة العلم وعلي بابها وابو بكر حيطانها وعثمان ارضها وعلي سقفها. خلي بالك انت. يبقى اذا الرسول صلى الله عليه وسلم يقول للمرأة الصالحة ولنا ان الله لن يعذب بالنار الا من شرد وابى. ويؤتى بعبد يوم القيامة وزنت له حسنات فخفت موازينه والعياذ بالله. اللهم ثقل موازيننا. خفت ايه الموازين فايقن الهلكة. قال انا ايه رايح في داهية رايح في داهية. فجاء الملائكة ببطاقة، نص الحديث والله كده، جاء الملائكة ايه ببطاقة. كلمة بطاقة دي كلمة ايه عربية. جاء الملائكة ببطاقة في مثل حجم نصف الكف، يعني كم سنتي؟ 5 سنتي كده. فألقوها في ميزان حسناته. هذا فطاشت السجلات. يعني ايه؟ يعني ثقلت الايه الموازين. يا سلام. فقال جبريل لقد سعد فلان ابن فلان سعادة لم يشقى بعدها ابدا. فاستبشر العبد خيرا. قال ما في هذه البطاقة؟ وجد فيها مكتوبا لا اله الا الله محمد رسول الله ولا يثقل مع اسم الله شيء. لو وضعت لا اله الا الله في كفة والسماوات والارض وما فيهن في كفة لرجحت كفة لا اله الا الله. اللهم اجعلنا من اهل لا اله الا الله واحشرنا في زمرة اهل لا اله الا الله امنين مطمئنين يا رب العالمين. ان الله لن يعذب في النار الا من شرد وابى. فالله عز وجل جعل كلمة التوحيد كلمة تقال باللسان ولكن يجب ان نصدقها بالجنان، كما قلنا ان اركان الايمان 3: تصديق بالجنان، قول باللسان، عمل بالاركان. ثاني سهل ايه الايمان؟ كم حاجة؟ 3 اسس.
قول باللسان، تقول انا ايه؟ انا مؤمن، وتصدق الكلام ده بالجنان بالقلب، وعملك يصدق هذا كله. يعني واحد يقول انا مسلم، بيلعب طاولة ويشرب بيرة وبيدخن سجاير وبيقطع الرحم وبيظلم مراته ويختلس ويرتشي، هل هذا صدق بالجنان وعمل بالاركان؟ ما ينفعش. الانسان ما ينفعش بتاعه. نريد اسلاما متكاملا، قول باللسان ماشي، القول ده يعقوب تصديق قلبي، لازم قلبي، يعني معنى ان اقول لا اله الا الله يعني لا معبود بحق الا مين؟ الا الله، ولا اتوكل الا على مين؟ ولا اخاف الا ممن؟ بس يبقى خوفي وتوكلي على من يقول للشيء كن فيكون بس. ولذلك احد التابعين سمع حديثا من احد الصحابة يقول، الصحابي بيروي حديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، الصحابي بيقول كنت سابع سبعة، لان انا كنت سابع سبعة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال بايعوني، من يبايعني؟ فمددنا ايدينا، قال الا تسألون على ما تبايعوني؟ الرسول الصحابة اول ما سمعوا تبايعوا مد ايده كله. لو قلت دلوقتي تيجي حد يبايعني على ايه؟ تدينا كام وبكام وامتى وفين؟ تدينا شقة ولا لا؟ يعني كده تبايعونني مدوا ايديهم. الرسول ما تسألونيش ليه؟ قالوا يا رسول نبايعك على ما تقول، الا تقولوا احنا موافقين عليه. فبايعهم على عدم الشرك بالله وعدم قتل النفس التي حرم الله الا بالحق وعدم ارتكاب الفواحش، وهو الى ان قال والا يسأل احد منكم شيئا الا الله. يعني مفيش حد منكم يسأل حاجة من حد الا مين؟ الا من من؟ فالصحابي بيقول فكان الواحد منا يقع منه خطام ناقته. الايه؟ الحبل بتاع الايه؟ بتاع اللجام بتاع الناقة، خلي بالك يقع من ايده. فعشان نبايع الرسول ان ما يسألش حد يروح ينط من فوق الناقة قبل ما حد ينوله له ويروح ايه؟ يجيب الحبل ويركب تاني عشان يطبق كلام الايه؟ الصحابة دول على العين وعلى الراس. طب تعالى للتابعي اللي قاعد يسمع، سعيد بن جبير الله يرضى عليه، قال وانا اعاهد الرسول على ما عاهد عليه السبعة. انا عاهد برضه على ايه؟ على نفس الكلام اللي انا الا اسأل ايه؟ احدا شيئا الا الله. وراح يحج، فقالت له زوجته يا سعيد لتبقى معنا ان ابنتنا مريضة، البنت تعبانة وعيانة وخليك اديك قاعد. قال اني عقدت النية وان ماتت ففي ميزان حسناتي يوم القيامة، وان عاشت فبقضاء الله عز وجل، وان ماتت في ميزان حسناتها نصبر عليها ان شاء الله، وان عاشت يبقى انا ما عطلش الحج عشان ايه؟ طبعا زوجة صالحة ما راحش استدعت اخوها وابن عمها وخالها ولمت الجيران وصوتت واشتكته في المحكمة، الراجل اللي اتجنن، الراجل اللي حصل له الفلوس اللي بقت مخه ضرب. خرج تخلف عن القافلة فوقع في بئر. وقع في ايه؟ في بئر. اتاري البئر ده ما فيهوش ميه، اتاري جب وحفرة عميقة. فقال انادي لعل احدا يسمع، فتذكرت بيعتي لرسول الله فلم انادي. طبعا الفلاسفة في زماننا لا يا استاذ او كده يا استاذ، يا استاذ برضه يستنجد برضه الاتخاذ الاسباب. واحد بايع الرسول على حاجة مش عايز ينقص البيعة، عايز يرجع في كلامه. قال لا ده انا مبايع على ان ما اسالش حد، انادي على حد ازاي؟ قال فسمعت لغطا واصوافا، سمع اصوات. قال بس النجدة ايه؟ الوقت ليه؟ العربي كان لما يلاقي حفرة يقدر بصوته يعرف ان كان فيها مية او ما فيهاش، مجرد الصوت، مجرد الايه؟ الصوت.
يعرف كده بصدى الصوت بالخبرة. فسبحان الله العظيم قالوا هذه حفرة وليست بئر، ده جب مش بير. تعالى، الوفد بيقول لبعضه يعني تعالوا لنسده لكي لا يقع فيه احد. قبلت قفلت، تعالى نقفله نردمه عشان احسن حد يعدي ما ياخدش باله ايه يصطب فيه. فسعيد بن الجبير رضوان الله عليه بيقول ايه؟ فهممت ان انادي اقول ايه ناس كمان هتموتوني بالحياة؟ طب لو وقعت وكان الله اما تردموا عليا كمان. فتذكرت بيعتي لرسول الله فسكت. فردموا الجب. طبعا الاطباء هيقول لك يا الخنق وان حصل له كمية الاكسجين قلت عن المعدل الطبيعي في الرئتين، حصل له ايوه ده في قانون البشر. وما دمت انت في كنف الله فانت خارج حدود البشر. فاذا بعد كده يعني خلاص سدوا عليه خلاص. فلما ايقنت الهلكة قلت يا ربي لا اسأل الا انت وعلمك بحالي يغنيك عن سؤالي، فرأيت نفسي على وجه الارض. سيدنا سعيد الله يرضى عليه اللي قتلوا مين؟ الحجاج بن يوسف. سبحان الله. الحجاج بن يوسف لما جاء بسعيد او جيء بسعيد امامه ما اسمك؟ قال سعيد بن جبير. قال بل شقي ابن كثير. قال امي سمتني سعيدا. قال انما سعت في هلاكك. قال سعيد انما الغيب يعلمه غيرك. سعت في هلاكك انت ما تعرفش الغيب. قال الحجاج لأبدلنك من دنياك نارا تلظى. انا طلعت من الدنيا اوديك ايه؟ جهنم. فقال سعيد مبتسما لو اعلم ان ذلك اليك لما عبدت سواك. لو انا عارف ان بايدك الجنة والنار طب ايه اللي خليني اعبد حد تاني؟ لو ايدك الجنة، لو بيدك بيدك الجنة والنار ما عبدت احدا سواك. المهم لما طلبوه عشان يقتلوه كل ما يعدلوا الصليب اللي مخشبينه عليه بايديه ورجليه الخشبة نفسها بتعدل ناحية القبلة. الحجاج يتغاظ يقول اقلبوه ودوه غرب كده بعيد يعدلوا له الخشبة تعدل لوحدها. القوه على الارض. فلما القوه على الارض تبسم سعيد وقال منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة اخرى. ثم قتل شهيدا ومات شهيدا رضي الله عنه. عاش الحجاج بعدها 7 ايام يقوم من نومه مذعور لان سعيد في الرؤيا بيجري وراه بسيف عايز يقطع رقبته. وسبحان الله العظيم يقول سعيد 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 الى ان مات والعياذ بالله شر ميته والعياذ بالله رب العالمين. نسأل الله حسن الختام ونسأل الله حسن الخاتمة ونسأل الله ان يرقق قلوبنا وان يشرح صدورنا وان يضيء لنا طريقنا وان يوفقنا واياكم الى ما يحبه ويرضاه ان ربنا على ما شاء قدير. هذه مقدمة سريعة لتنجلي القلوب للدخول على درس اليوم. توقفنا يوم الاثنين الماضي على زواج سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم من السيدة خديجة رضي الله عنها. السيدة خديجة لها وضع خاص في الاسلام، وان كنت اعتب على الكتاب اللي بيكتبوا وبيألفوا ان السيدة خديجة ما اخذت حظها من الكتابة لغاية النهاردة. مش حد اداها حقها، لان السيدة خديجة هي العمود الاساسي التي ارتكنت عليه الدعوة في بدايتها، وهي التي وقفت بجوار سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولو كانت واحدة من اياهن اللي انت عارفهم وانا عارفهم سبحان الله كانت الدعوة وقفت. لكن من فضل الله ربنا قيض لرسول الله صلى الله عليه وسلم من يناصره ومن لا تقف الجبال الشمر الرواسي امام القلوب المؤمنة. كده خديجة تقف جنب جوزها انك لا تحمل الكلب وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق والله لن يخزيك الله ابدا. الا ده انا خايف يكون مش ملك يا خديجة. خايف يكون ايه؟ مش ملك. انا خايف يكون جن من الجن. خلي بالك الرسول خايف على نفسه. فشوف السيدة الحصيفة اللبيبة التي تفهم تقول له اذا رأيته فاخبرني. لما تشوفه قل. فقال هذا جبريل بالباب.
شوف السيدة الحصيفة، قال له ادخل يا جبريل، فدخل. ادخل يا رسول الله؟ دخل يا محمد؟ قال لها دخل. خلاص دخل البيت. فكشفت خمارها، قال لها لقد خرج جبريل. قال والله هذا ملك، ما هذا بجني. ده ملك، ده مش ممكن جني ازاي؟ ايه اللي يخليه جني؟ يبقى اذا ادي سبحان الله. يموت ابنها عبد الله، قعدت تعيط عليه، جاء ميعاد الرضاعة در صدرها لبنا، الثدي بتاعها جه ميعاد الرضاعة وحمل زي الست الموظفة. مش زي يعني السيدة خديجة زي الست الموظفة، لا انا بضرب مثل بالايه تحت، يعني احنا طلعنا فوق تعالى انزل ايه البدروم بقى، بعد ما طلعنا فوق قوي انزل تحت في الايه في العبانة تحت. سبحان الله. الست الموظفة يجي ساعة ميعاد رضاعة الولد، باين الحكومة باين بتديها مش عارف ساعة رضاعة مش عارف، ولا تتأخر عن الشغل. يا ست اقعدي في بيتك الله يهديك. العيل عايز حنان، عايز عطف، عايز مودة عشان ما يطلعش جاحد، عشان ما يطلعش يشوح لابوه وامه لما يكبر، عشان بعد كده ما يروحش يرميهم في دار المسنين. فدرت لبينة القاسم او عبد الله فبكت عيط، فكرت ابنها كان نفسها يبقى يعيش لها عيل مع الاربع بنات. فلما بكت نزل جبريل. اسمع بقى الكلام الحلو بقى، شوف الكلام، اطلع فوق بقى، سيبك من الايه، سيبها يرمي الموظفة تحت واطلع فوق. سبحان الله العظيم. السلام يقرئك السلام، زي ما قلنا يوم الجمعة، ويقول اقرئ خديجة منا السلام. بعد ما بلغها جبريل هو بيبلغك السلام من الله. الله هو السلام ومنه السلام وعلى جبريل منا السلام. سيدنا جبريل يقول له ان الله يقول لها كفى حزنا على عبد الله ان له مرضعا في الجنة ترضعه، اتحبين ان ترينه يا خديجة في قصر من ذهب وقصب لا تعب فيه ولا نصب. ربنا بيقول لك ان ابنك له مرضعة في الجنة وقاعد في قصر، تحب تشوفيه الدنيا. واحدة من الستات يقول لك ايه او نص شوف شوف اطمئن. قالت بل اصدق الله ورسوله. يا سلام يا اخي، الكلام ده كلام كبير، مش كلام بقصص بيتقال، لا، مسألة الايمان بالغيب دي مسألة ده سبحان الله. انت يا راجل يا مؤمن، انت بتيجي تصلي مرتين في الجامع تفكر خلاص بيت ابو بكر الصديق ولا ايه؟ والله ده الله. سيدنا مش شفنا يوم الجمعة عطاء بن رباح الله يرضى عليه احد كبار التابعين يقول اصلي الركعتين وبعد ان اسلم اشعر كانني زان او سارق رآه الناس وهو يزني او يسرق حياء من الله عز وجل. يعني مكسوف من الركعتين اللي ما صلهمش كما ينبغي. بدرجة وصلت فيه، يعني بيصلي الركعتين لله عز وجل وشعر انه مقصر فمكسوف محرج. ولذلك سيدنا عطاء بن رباح لما حج قالوا له يا عطاء، قال لهم نعم. قال انت شايف كده يا ترى ربنا قبل الحجيج؟ وانا يعني اعلم الغيب. قال اظنه قبل لولا ان فيكم عطاء بن رباح. هو قبل بس لولا عطاء وسطيكم. يا مؤمن ده كل واحد من الشعب المصري عامل ابو بكر الصديق. مش كان في واحد فاجر يقول لك اصل انا بترسم خطى عمر بن الخطاب وكان بيدبح في المسلمين او كلام، اسمع كلام طلع دخل من هنا وبطل مغوار والبطل اربار والبلاوي. سبحان الله. فلا اله الا الله. عطاء بن رباح قال يا قوم يا مسلمين، لو وقف هؤلاء امام باب بخيل وطلبوا منه دانقا نص درهم ايعطيهم؟ قال البخيل يتكسف من العدد الكثير ده وين؟ قال الله اكرم من هذا البخيل. فنام. افاضوا الحديث من عرفات فنام، فرأى في الرؤيا كأن ملكين قد هبطا من السماء. شوف الرؤيا. قال ملك لملك كم حج البيت هذا العام؟ قال الملك 600,000. قال الملك الاخر وكم قبل الله منهم؟
قال ما قبل الا 6. قام سيدنا عطاء مفزوع من الايه؟ من الرؤية. قاعد يا عيني يعيط طول اليوم وحاطط في ذهنه طبعا، انت لو شفت الرؤية دي انت تقول لا انا من ال6. انا بقى امر طبيعي. امر ازاي؟ ما هو انت وش بهدله. ربنا يهدينا كلنا ان شاء الله ويعرفنا عيوبنا ويبصرنا بها يا رب. فقعد طول اليوم يبكي ويقول للناس في منى يا اخوانا استغفروا الله، ادعوا الله ببراعه يا اخوانا، بس مش راضي يقول الرؤيا. بس هو بيقول لك ايه؟ انت مكتوب عنك الحجاب يا اخي سيدي، ها؟ ساكت هو الراجل. في اليوم الثاني خديته سنه من النوم، نام شاف نفس الملكين. كم حج البيت هذا العام؟ قال له 600,000. قال له وكم قبل الله منهم؟ قال له ما قبل الا 6. قال له ولكن هذا قليل. قال كيف؟ لقد وهب مع كل واحد من ال6 100,000. 6 في 100 بكام؟ واخد بالك. يبقى اذا رحمة الله قريب من المحسنين. فالسيدة خديجة عندها ايمان بالغيب، تحب تشوف اسئلة. انجبت اول ما انجبت السيدة زينب رضوان الله عن بنات رسول الله، ثم 4 بنات و3 ايه؟ ذكور. كلهم ماتوا في حياة ابيه. يعني يبقى الرسول مات له كام؟ 6. ولم يعقب بعد انتقاله للرفيق الاعلى الا السيدة فاطمة التي لحقت به بعد 6 اشهر. تخيل انت الحبيب دفن بايده 6 من اولاده. يا اللي زعلان انك ولد او بنت، ها؟ وبعدين من رحمة الله بيك اذا مات لك ولد او ماتت لك ابنة فان بوضاء تحدث يوم القيامة. يقول الله وهو العليم الخبير يا جبريل ما هذه الجلبة التي اسمع؟ ايه الصوت ده؟ هو العليم الخبير. يا رب هؤلاء ابناء المسلمين وبناتهم وقفوا على باب الجنة ورفضوا ان يدخلوها الا بصحبة ابائهم وامهاتهم. قال يا جبريل من صبر من الاباء والامهات على موت ابنه فالحقهم بابنائهم. يا كرم الله. ودي ايه؟ ده اسمه الفرط، افراطنا. فاللي بيموت في ولد او بنت يستبشر خيرا. واحد الصالحين ماتت له بنت فبكاها بكاء مرا، كانت غالية عليه قوي، فبيقول يعيط يعيط يعيط. شافها في الرؤية كل الاولاد بيرتعوا في الجنة وبيشربوا، والبنت هتهلك من العطش ومحدش راضي يسقيها. قال يا بنيتي لم لا تشربي مع اخوانك واخواتك؟ ليه ما تشربيش مع بقية الاطفال؟ قالت كيف تشرب ودموعك قد منعت عني شرب المياه. فخلي بالك انت من كده. فسيدنا الحبيب اول ما انجب السيدة زينب كبرى بناته. لما كبرت زينب وكملت 13 سنة او 12 زوجها من ابن خالتها ابي العاص ابن الربيع. امه تبقى هالة وهالة تبقى اخت مين؟ السيدة خديجة. بايجاز سريع ابو العاص ظل على كفره بعد البعثة. الرسول بعث وزينب في بيت زوجها اسلمت وامنت برسالة ابيها. ابو العاص رفض. هاجر النبي صلى الله عليه وسلم الى المدينة ورزقت زينب بامامة وعلي. رزقت بولد وايه؟ وبنت، امامة وعلي. فلما كانت غزوة بدر اشترك ابو العاص بن الربيع مع قومه من مشركي مكة ضد الجيش الايه؟ المسلم، ووقع في الاسر. فالرسول وزع الاسرى، يا فلان خذ فلان وفلان وفلان، ويا فلان خذ فلان وفلان وفلان. ابو العاص بن الربيع وقع في اسر بلال مؤذن رسول الله. فبدأوا الاغنياء من الاسرى يجوا اهلهم عشان يدفعوا الايه؟ الفدية. الفدية كان يسألوا يقولوا له 4000 درهم، يروحوا بعتين يدفعوا ال 4000 يروحوا واخدين الايه؟ الاسير بتاعهم. جه اخوه
عبد الله بن الربيع اخو ابو العاص زوج زينب عشان يفتدي مين؟ اخوه اللي هو زوج زينب. لسه زينب فين؟ في مكة. فقال له زينب تفدي زوجها يا محمد. زينب بعت الصرة دي لك فدية لمين؟ لزوجها. فتح الرسول الصرة فبكى بكاء مرا. الصحابة استغربوا ايه اللي في الصرة؟ اتاري دي كان عقد او قلادة، يعني عقد نقول بالبلد عقد خد بالك انت، كان بتاع السيدة خديجة ادته لزينب بنتها في ليلة عرسها هدية من امها لها، فبعدته السيدة زينب تستدر به عطف قلب رسول الله لما يتذكر بنته ويتذكر زوجته السيدة خديجة، فعندئذ بكى الرسول متذكرا خديجة وقال ان شئتم ان تردوا عليها اسيرها فردوه. فسيدنا بلال قال والله لأردن ابا العاص لا بعقد ولا بمال ولكن رضاء لله ورسوله. طبعا رجع ابو العاص واطمأنت زينب عليه. اول ما دخل قال يا زينب لقد حان الفراق. ليه يا ابو العاص؟ قال لقد وعدت اباك ان اردك الي، ان الاسلام فرق بيني وبينك. نزلت الايه ان لا يحل ابدا لمشرك ان يتزوج بمسلمة، فاصبح السيدة زينب مسلمة وهو ما زال على شركه، فعندئذ يجب التفريق. قال لها اخويا هياخدك خارج منطقة كودا على بعد 8 كيلو من الحرم، وهناك سوف ينتظرك اخوك زيد بن حارثة وعلي بن ابي طالب ليصحباك الى مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم. في الوقت ده السيدة زينب حامل في الحمل الثالث. فعشان تعرف ازاي بيت النبوة تحمل، خرج اخو ابو العاص ابن الربيع عشان يسلم السيدة زينب لزيد وعلي خارج مكة، اذا بالمشركين طلعوا وراه. رايح فين؟ رايح اسلم زينب بنت محمد عشان تروح لابيها. فالمشركين كانوا لسه طالعين من ازمة بدر، من الحرب بتاع بدر، وكل واحد منهم ميت له ميت. هبار بن الاسود لعنه الله راح شادد المحمل اللي هي الهودج اللي راكب عليها على الناقة، راح شده، راحت وقعت السيدة زينب على صخرة. اخو ابو العاص ابن الربيع بيبص وجد حولها بركة من الدماء اذا بها قد اجهضت ما في بطنها. فجه ابو سفيان اخو ابو العاص طبعا راح سل السيف وجهز الكنانة بتاعته بالنبال، قال والله ما اقترب منها او مني احد الا وقتلته. هو صحيح كافر، لكن هو اخوه وعد الرسول ان يرجع له بنته. فده العربي عنده مسألة الوعد دي مسألة يعني تضيع فيها رقاب ولا يخلف وعد ابدا، لان دي صفات المؤمنين ودي الصفات العربية الاصيلة. بس في نقطة في الوعد، ليس من الخلف انك تعد ثم تخلف، ده مش اخلاف وعد ده، وانما الخلف ان تعد وانت تنوي ان تخلف الوعد. هذا من دي، يعني انت وعدت اخوك المسلم وعد وجي ما قدرتش تنفذه، يبقى ده ما اسموش ما اسموش خلف وعد. اما الخلف الوعد انت وانت بتوعد ناوي انك تخلف، يعني بتمشي حالك زي اخواننا الصنايعيه كلهم. 99 بلاش 99 ده الانتخابات قربت، 95% من الصنايعيه يديك الوعد بتاع بكره، وبكره ده من ساعه الصنايعي ما اتولد ما جاش. اغلب الصنايعيه بالشكل ده المتمسلمين، لكن الصنايعي المسلم عند كلمته ما ياخدش شغل الشغل. المقاول المسلم ما يلبسش طيب ده مش ياخد منك انت قرشين يروح ماشي بقى شغلانه ثانيه ياخد ويعطل شغل الناس، لا، ياخد الشغلانه يخلصها وبعدين ياخد غيرها وهكذا. والارزاق بالله، الرزق من الله، وفي السماء رزقكم وما توعدون. يبقى في السماء الرزق،
مش عند انك ايه تضحك على الناس وتخلف الوعد. فابو سفيان اقترب من اخي ابي العاص وقال له يا ابن الربيع ما اصبت. ما اصبت يعني ايه؟ انت اللي عملته ده غلط. ما اصبت من باب الايه؟ الصواب. مش الواد المذيع بتاع القرآن الكريم الاسبوع اللي فات لما بيقول ايه دخل الرسول على ام سلمة ليعزيها ثم جاء بعد ذلك ليخطبها. حصل كده هو بيقرا من ورقه طبعا. فقالت له اني امرأة مصبية. مصبية يعني عندي ايه؟ صبية، عندي صبايا، واخد بالك انت؟ فالراجل ارى ازاي المذيع ان امرأة مصيبة، مش يعتذر، مش يرجع تاني يشوف. معقول ام سلمة تقول امرأة مصيبة؟ مصيبة ازاي؟ دي المصيبة حد تاني، لكن ام سلمة. المهم فسبحان الله العظيم ابو سفيان قال له خرجت على القوم وهذا اذلال له، هم لسه مهزومين في بدر، وبعدين تاخد بنت الرسول يعني بنت محمد على عينك كذلك كده وتهاجر بيها، مسألة برضه صعبة عنها. ارجع حتى تهدأ النفوس ثم اخرج بها. ما لنا ولحجز بنت محمد عن ابيها، احنا هناخد ايه؟ ان نحجز بنت عن ابوها؟ طبعا كلام ابو سفيان كلام برضه ايه؟ منطقي برضه ولا ايه؟ فاحنا ما كناش نحبه قبل الاسلام، ولكن ده كلام راجل زعيم بيتكلم كلام موزون ولا ايه؟ المهم رجع فيها فظلت مريضة اياما من اثر الاجهاض، فبعد ان تماثلت بالشفاء ودعها زوجها واستلمها المرسال او الرسول بتاع رسول الله صلى الله عليه وسلم، وذهبت هناك اخذت معها عليا وامامة. علي بعد ما هاجر مع امه كان عنده 7 سنوات ادركته حرمة تمام لحكمة يعلمها الله، عشان الرسول ما يقولوش عقب. لم يعقب الرسول من احفاده الا الحسن والحسين وزينب، اولاد مين؟ اولاد فاطمة. بس بقية اولاده من بناته ماتوا في حياته، ولم تبقى من حفيداته الا امامة اللي هي بنت زينب اتجوزها سيدنا علي بعد موت خالتها فاطمة. لكن هو ينفع يا استاذ؟ ينفع. هو المحرم ايه اللي يحرم ايه؟ ان تجمع بين البنت وخالتها او البنت وعمتها. اما انك ممكن تتجوز البنت وبعدين تتجوز ايه؟ خالتها بعد كده، سواء بطلاق او بايه؟ بموت. يعني لو الزوجة ماتت يجوز انك تتجوز ايه؟ خالتها، ويجوز انك تتجوز ايه؟ عمتها. زي انت ما يجوز انك تتجوز مرات عمك ويجوز تتجوز مرات خالك. يبقى واحد يفتح بوقه يقول لك مرات خالي يا استاذ، انا ايوه ده. ولذلك انت لما تدخل على مرات خالك تبقى ايه؟ محجبة عليك، لانها ايه؟ انت محرم مؤقت. السيدة زينب بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم مكثت في بيت ابيها سنوات الى ان طرق الباب طارق بالليل. قاعدة هي تتذكر الايام الخوالي، عاشت اياما في مكة بجوار قبر امها خديجة، يعني القريبة منها خديجة واخوتها الثلاثة الذكور دول ايه؟ اموات في القبور. يعني الاموات ايه؟ قريبين منه، والاحياء ابوها ورقية وام كلثوم وفاطمة، الاحياء فين؟ بعيدا عنها. سبحان الله لحكمة يعلمها الله، لان بيت النبوة هو اكثر البيوت ابتلاء. فانت لما تلاقي البلاوي نازله على بيتكم احمد الله عز وجل، لان اكثر الناس بلاء الانبياء فالاولياء فالامثل فالامثل. طالما انت ماشي بنور الله
والمصائب نزل على دماغك طرق، احمد الله عز وجل وقل انا لله وانا اليه راجعون. ماذا قال يا جبريل؟ قال حمدك واسترجع. قال يا جبريل ابن لعبدي قصرا في الجنة وسميه قصر الحمد او بيت الحمد. كل ما تصبر لك عند الله خير. اللهم اجعلنا من الصابرين يا رب. طرق باب زينب طارق. من؟ قال ابو العاص. من ابو العاص؟ قال ابو العاص بن الربيع. الله، زوجها الايه؟ زوجها السابق، هي لم تتزوج بعد، ظلت هكذا. كيف؟ ما الذي جاء به؟ اتاري كان جاي في قافله لقريش، بنى عليه اسامه بن زيد ومجموعه من المسلمين في 700 فارس، اثروا الايه؟ المجموعه كلها، وهو هرب من الايه؟ من الاسر، وجه يستجير بمين؟ بزوجته سابقا. سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم وهو يطرق باب نسائه. يعني الرسول كل يوم يعدي على بيت نساء، بيت ايقظوا صواحب الحجرات، رب كافية في الدنيا عارية في الآخرة. جاءت الراجفة تتبعها الرادفة، جاءت الراجفة تتبعها الرادفة، جاءت الراجفة تتبعها الرادفة. جاء الموت بما فيه، جاء الموت بما فيه، جاء الموت بما فيه. كل يوم بالتقليد. لو حد خبط على باب واحد النهارده وقال له اصحى يا فلان صلاه الفجر جاء الموت، يا شيخ صباح الفل، ده يعني الموت على الصبح. لكن الرسول بيذكر الصحابه ونساء بايه؟ بامر الاخره، وده المهم. ثم يذهب الى بيت فاطمه، خبط عليها: يا فاطمه، يا علي، الا تصليان؟ كان سيدنا علي يقوم الليل ويجي قبل الفجر بشويه تاخده سنه من النوم، فيسال العدد: يا علي 3 مرات. هم يقول له: يا رسول الله ان ارواحنا بيد الله، ان شاء قبضها وان شاء ارسلها. هم يقلب الرسول كفيه ويقول: وكان الانسان اكثر شيء جدلا، وكان الانسان اكثر. اجا علي خلاص انت تجادل ليه؟ لكن كان حبيبه وكان يسميه ابا تراب. واخد بالك؟ ابو تراب، لان احنا ايه؟ منه واليه نعود. فالسيدة زينب سمعت كلمة رسول الله صلى الله عليه وسلم في إيقاظه لنسائه، وهي كانت قاعدة في الأوضة اللي جنبه على طول، فدخل المسجد مسرعا. فلسه بلال قبل ما يقيم لصلاة الفجر قالت: أيها الناس، إني أجرت أبا العاص بن الربيع. أبو العاص في جواري ما حدش يجي عنه. فالرسول كان بلال في الوقت ده اقام الصلاة، ولما كان يجي وقت الصلاة الرسول كأنه لا يعرف الصحابة ولا يعرفونه. خلص الصلاة وسلم، فقال: ايها الناس، اسمعتم ما سمعت؟ قالوا: نعم يا رسول الله. قال: يا زينب، ونحن اجرنا من اجرت. اللي انت اجرتيه بجوارك هو ايه؟ بجوارنا. فطلع ابو العاص وبعدين الشمس اشرقت، راح سيدنا الحبيب قال: اعيدوا الى ابي العاص ما سلبتموه، هتوحدوه. رجعوا لابو العاص كل خدوه. اسامه بن زيد بيحكي: فجاء حتى لو كان دلوا صغيرا، فكانت قافله طالعه فنهبوا خدوا كل الايه اللي جاب دلو واللي جاب حلف قديم، حلف كله رجع له. فراح راجع لمكه موزع عليهم الحاجة بتاعتهم. فرحوا مكة بالتجارة وبالربح وبالامانة وصلت. ايها الناس يا معشر قريش، اعادت اليكم تجارتكم؟ قالوا: لقد وفيت يا ابا العاص. قال: وانا اشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله. وراح مهاجر الى المدينة في السنة السابعة من الهجرة. راح دخل على سيدنا الحبيب، سلم وبايع وصار صحابيا. وبعدين بأدب كده قال: يا رسول الله، هل تريد ان تعيد الي زينب؟ تقدر يا راجل ترضى؟ قال: يا ابا العاص، لقد وعدت فوفيت، ونحن اذا وعدنا وفينا. عد الى زوجتك فهي حل لك. عاد ابو العاص، عاش معها سنة، وماتت السيدة زينب رضوان الله عليها، ودفنها ابوها، ونزل في قبرها ونام قليلا، ثم خرج مصفرا وجهه وبكى وقال: لقد كاد القبر ان ينطبق على هذه المرأة الصالحة
لولا اني نمت في قبرها صلى الله عليه وسلم. تعالى لرقية وام كلثوم. رقية وام كلثوم مرت فيهم ازمة شديدة في بداية حياتهم. احنا قلنا من قبل احنا دلوقتي عايشين في بيت رسول الله، احلى معيشة ولا ايه؟ في احسن من انك تعيش مع الرسول وبناته واولاده صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. انا عايزك تنسى بيتك شوية، مش عايزك تفتكر في بيتك خالص دلوقتي، خليك مع ايه؟ في بيت حبيب الله. السيدة زينب كانت هي اللي بتراعي السيدة فاطمة، لان فاطمة كانت صغرى الايه؟ البنات، فكانت فاطمة معتبرة زينب ايه؟ امها الثانية. كانت فاطمة معتبرة زينب امها بعد ايه؟ بعد خديجة. خلي بالك. فاول من حدث بزواج زينب فاطمة. ليه؟ شعرت ان حد جه اخذ منها مين؟ امها. فكانت تقول لابيها كده فاطمة صغيرة كانت: يا ابت عندما اكبر لن اتزوج. لما اكبر مش هتجوز. فيضحك النبي صلى الله عليه وسلم: لما يا فاطمة؟ قالت: لاني لا اريد ان افارقك يا ابي، انا مش عايز اسيبك ابدا، انا عايز ابقى ايه معاك. قال: بل انت معي في الدنيا والاخرة. يا سلام. ام الحسنين دي هنجيلها دلوقتي، ام الحسنين دي لها وضع خاص. احنا ايه بنتكلم؟ اصل السيدة فاطمة الكل يتحدث عنها، لكن السيدة زينب والسيدة رقية والسيدة ام كلثوم يعني ربما ما تحدث عنهن كثير. جاء ابو لهب وعنده ولدين من خيرة شباب مكة، عتبة وعتيبة. قال: يا ابن اخي، يقول لمين؟ سيدنا الحبيب: يا ابن اخي، اريد ان ازوج عتبة وعتيبة ابناء عمك من بنات عمهن. من مين؟ من رقية ومين؟ وام كلثوم. عايزين ناخد الاثنين الاخوات، الاثنين ايه؟ فقال: يا عماه، وهل يرفض لك طلب؟ معقولة؟ معقولة يا ابا لهب؟ يعني ادعمه، والرسول كان يحترم السن الموضوع، وكان ده قبل البعثة. انتقلت السيدة رقية والسيدة ام كلثوم رغم تحفظ السيدة خديجة، تحفظت على زواج رقية وام كلثوم لان عارفة مين امهم، مين ام عتبة وعتيبة. تخيل انت حماتك الحاجة سفيدة مثلا يعني، او الحاجة زكية، ست مهما راحت ولا كانت غلبانة، تخيل في حماتها حمالة الحطب. يا ستار يا رب، اجرك الله. اوعى تقول حماتي اسوأ من حماتي، لا حماتي حطب مفيش اسوأ منها. ده انت حماتها غلبانة وحنينة. ربنا يا رب عليك حماتك. لا تبوس ايد حماتك ولا تبوس ايد مراتك. لان اذا رضيت حماتك فالرضا كله ربنا يرضيها عليك ان شاء الله. وعاملها زي امك، يعني ما تعملش بينك وبينها حوادث. يعني حط في ذهنها، هي حاطه في ذهنها انك خطبت البنت منها، مع ان لو ما خطبتهاش كانت البنت هتعنف عندها، لكن يعني كنت على قد عليها وخلاص. المهم يعني توحد الله، لا اله الا الله. رقية وام كلثوم عاشوا في بيت ام جميل. ام جميل كانت سيدة للطريقة في اللسان. طبيعي انت عارف النهارده اللي هي ايه تقول بالبلد كده سيدة مجتمع بس بذيئة اللسان، من بيوتات قريش، من اعلى بيوتات قريش. عارف اخوها يبقى مين؟ ابو سفيان. يعني هي ام جميل بنت حرب. هي من عيلة طبعا، كان على عيلة، لكن المهم نيجي دلوقتي. بعث النبي صلى الله عليه وسلم، انتشرت دعوته في مكة. ام جميل جابت بقى ولادها: لن تساكنان تحت سقف واحد وبنات محمد معي تحت سقف واحد. عايزين تخلوهم يطلعوا من هنا خالص. طبعا عتبة وعتيبة خايفين من امهم، راحوا ايه؟ ابو لهب كان في البيت بره راجل حمش قوي، لكن مع ام جميل كان فرق صغير قوي. يروي التاريخ هذا، ومصر مليانة من ابي لهب ده يعني. المهم ما علينا، خلينا مع ام جميل احسن. اجمل ان نعيش مع رقية وام كلثوم، مش مع ام جميل يا شيخ. لا، ام جميل ده ما يتعدش معاها. طلق عتبة وعتيبة رقية وام كلثوم.
وام جميل اوصاها انها تشغل الرسول ببناته المطلقات علشان ينشغل عن امر الايه الدعوة. قالت ايه نزود ايه مشاكله، نزود المشاكل بتاعته. عادت رقية وام كلثوم وفرحت السيدة خديجة بطلاق بناتها. ده الطلاق اللي ايه اللي يقول له الف مبروك. ما في طلاق تهني فيه، يجي لك واحد بيحكي لك مشكلة عويصة قوي وبعدين تحلوا له الموضوع بالايه بالطلاق، وبعد ما يطلق بقى يقول لك يا شيخ مش تبارك لي الف مبروك عليه على الطلاق يا شيخ يا سيدي الف مبروك. يعني سبحان الله ليه بس. المهم ربنا يصلح ذات بين المسلمين. ليس منا من افسد امرأة على زوجها. شوف الحديث حلو ازاي. ليس منا من افسد امرأة على زوجها. يعني انت لما تكون في الشغل وعينيك زيغة وتجيد الكلام، الموظفة زميلتك تقول يا سلام شوف درويش افندي اتجيت ازاي وذوق ازاي، ده جوزي مروش اللي روح يا منيلة تعالى يا مصيبة تعالى يا داهية شوف حضرتك سيادتك. مع ان درويش افندي ده مع اهل بيته يتفكوا 70 بلد. ليس منا من خبب او افسد امرأة على زوجها. وكل المصيبة كلها حلها ايه؟ ان الموظفة تقعد في البيت بس تتحل المشكلة دي كلها. يبقى زي زمان امي وامك وجدتي وجدتك لما كانت ما تشوفش الا جوزها فحياتها كلها في مين؟ لكن فهموا الناس غلط. يقول لك انتوا عايزين بقى في السيد. ايوه احنا عايزين بقى في السيد بأدب الاسلام. بأدب الاسلام. ساعتها الرجل ما كان يستريح الا بجوار زوجته، والزوجة ما كانت تستريح الا بوجود زوجها. لكن النهاردة هنيجي لحقوق الزوج والزوجة لما ايه ندخل في مسألة بقية زوجات رسول الله صلى الله عليه وسلم. فصلوا عليه الصلاة والسلام. بالضبط لم تمض شهور قليلة الا وجاء سابع سبعة في الاسلام ليخطب السيدة رقية وهو سيدنا عثمان بن عفان. ربنا عوض خير بقى. لما تزوج برقية وانجبت منه عبد الله ابن سيدنا عثمان هاجر بها الى ايه؟ الى الحبشة. شوف النبي صلى الله عليه وسلم شاف مآسي قد ايه. السيدة زينب تموت في حياته، السيدة رقية في بداية البعثة سابته وراحت ايه؟ الى الحبشة مع زوجها عثمان ومع ابن عمه جعفر بن ابي طالب وبقية المهاجرين الاول رضوان الله عليهم. وبعدين بإيجاز عادت السيدة رقية من الحبشة إلى مكة ثم هاجرت مع عثمان إلى المدينة. ثم في غزوة بدر اشتد الألم عليها فاستأذن عثمان من الرسول أروح معاك الغزوة اللي انت خارج الخروجة دي ولا استنى مع رقية؟ قال مرض زوجتك. فعاد الرسول صلى الله عليه وسلم من الغزوة فوجد ان ابنته رقية قد فارقت الحياة الى جوار ربها. انا عايزك تتخيل حياة سيدنا الحبيب. السيدة رقية لما رجعت من الحبشة مش عارفة الاخبار. اين ابي؟ اقولها في المسجد عند عند الحجر الاسود. واين امي؟ تكتب اختها ام كلثوم. اين امي؟ فاجهشت فاطمة بالبكاء وتركت الحجرة سابت الاوضة وراحت ايه ماشية. فعلمت السيدة رقية ان امها قد ماتت. يعني ما شافتش موت ايه امها. وهي لما ماتت ابوها ما حضرهاش. قارن كده. فلما حزن عليها الرسول حزنا شديدا وحزنت اختها ام كلثوم جاء عثمان ليخطب ام كلثوم فزوجه الرسول منها. وذلك سمي عثمان بايه؟ ذي النورين. بذي النورين. عثمان ذي النورين لانه تزوج ايه؟ اثنتين من بنات الرسول. ماتت ام كلثوم عند عثمان. الصحابة اتضايقوا بقى. الراجل ده جوز الاولانية واخد بالك انت. ما احنا بشر.
الرسول عشان يطيب نفس عثمان احسن يزعل. لو كانت عندنا ثالثة لما زوجناها الا لعثمان بن عفان، كان يطيب نفسه. لو كان عندنا واحدة ثالثة ما تتجوزش ما كناش نجوزها الا ايه لذي النورين. وشوف من ادبه كان الرسول بيتوضا انتوا عارفين وجوفته مكشوفة. دخل ابو بكر وعمر وعلي وصل، اول ما دخل عثمان راح مغفر ركبته. ايه يا رسول الله؟ قال الا استحي من رجل تستحي منه ملائكة السماء. يا سلام يا سلام. لذا سيدنا ابو موسى الاشعري قال في يوم لاكونن اليوم بواب رسول الله، انا اشتغل بواب النهارده للرسول صلى الله عليه وسلم. راح سأل على الحبيب في البيت، قالوا له ده في بستان ابي طلحة. راح قال له اريد ان اكون بوابا. لا، قال له اقعد على باب البستان. راح قاعد قفل الباب ومن جوه راح استنى ظهره واستنى الليل. كل اللي يروح يسأل على الرسول في البيت يقولوا له في البستان يجي. فرق الباب طارق. قال ابو موسى يا ليته يكون اخي، يا ريت يكون اخويا عشان يدخل يقعد مع الرسول لوحده يمكن ياخد له دعوة. شوف الحنان بتاع الاخ. ها مش اللي كانوا بيعذبوه في السجن بيقول اخ، قال له انت لسه بتقول اخ؟ ها انت لسه الاخوة برضه فيك. المهم سبحان الله كان جماعة اثنين متأخين في الله في احداث 65 صدر سوء على واحد منهم ب 15 سنة. فبص اللي بيصدر الحكم لشعراوي بتاعهم ده قال له انت يا شيخ فلان 15 سنة كده من غير يعني. فليه جنبه مين؟ اخوه في الله اللي هم متعلمين مع بعض ومتربين مع بعض اخوات في الله قوي. قال له انت يا شيخ فلان ما انت تبع 15 سنة زي. فالاثنين راحوا ايه عينيه حاضنين بعض. الصحبة يا اخي الصحبة. شعراوي جم عضغط قوي. اصل يقعد بقى يا شيخ فلان انت براءة. بيحقد. ها قال حتى على الموت لا اخلو من الحسد. والله شوف الحفظ وصل فين. عايز يفرقهم عشان ما يقعدوش مع بعض في زنزانة واحدة. ويخرج الشيخ فلان ربنا يرحم الجميع وكان احدهم استاذا لي سبحان الله رحم الله الجميع وقريب سبحان الله. فخرج واحد بيصرف على بيت الثاني. ما ربك ينطق الفاجر. ها لا يؤيد الله هذا الدين برجال الله خلاق له. يا سيدي خليك مع الله. اين ذهب المظلوم واين ذهب الظالم؟ كيف تكون سيرة المظلوم وكيف تكون سيرة الظالم؟ ها اول ما نسمع عن ابي بكر وخالد والصالحين جميعا نقول ايه رضي الله عنهم رحمهم الله بارك الله فيهم. ها نقول سبحان الله الشيخ صلاح ابو رحمه الله الشيخ ابراهيم عزت رحمه الله عليه وبارك الله في تلاميذه كده. هذه السيرة الطيبة. نقول فنان الشعب السيد درويش كامل الخلعي ده ايه كامل وخلع منين يبقى كامل ومنين المهم ما هو كلام خد مني وايه وعدي. المهم بس انا بايه برقق قلبك شويه ما توحد الله لا اله الا الله. انا عايزك تبقى عندك عقيده. دروس العلم ما كانتش تزود عقيدتك ما فيهاش فايده. خليك مع الله وخلي عندك يقين. ما تخافش من حد. لا تطأطئ الراس الا لله بس. السيدة رقية السيدة ام كلثوم ماتت عند سيدنا عثمان وصلى عليها ابوها صلى الله عليه وسلم ولم يبقى لسيدنا الحبيب الا السيدة فاطمة. فاطمة صغرى بنات النبي واشبه الناس برسول الله خلقا وخلقا. حتى بيقولوا خرجت بعد موت ابيها بشهرين تلقى ابا بكر. راحت تقابل ابو بكر الصديق. مشيتها مشية رسول الله ومنطقها منطقه. نفس طريقة الكلام هي طريقة كلام ابوها صلى الله عليه وسلم. اذا تكلمت فرقت بسبابتها على كفها كما كان يصنع ابوها. واذا اشارت بكفها كله. واذا اعرضت بوجهها كما كان يصنع صلى الله عليه وسلم. لانه هو بينازع سكرات الموت اشار اليها فاقتربت باذنها فبكت. ثم
فاشار اليها مرة اخرى فاسر في اذنها فابتسمت. فبعد ما انتقل قال يا فاطمة انت عملت حركتين غريبتين، الرسول شاور لك اول مرة عيطت وتاني مرة ضحكتي، قال لي في اول مرة اني لاحق اليوم بالرفيق الاعلى، لان ملك الموت لم يستأذن على احد الا عندما استأذن على حبيب الله. وهنيجي للكلام ده بالتفصيل. يا رسول الله ما استأذنت على احد الا ان امرني الله عز وجل وقال يجب يا ملك الموت ان تستأذن على حبيبي محمد. فقال الرسول يا ملك الموت انتظر حتى القى اخي جبريل. نزل جبريل عليه السلام وقال يا رسول الله هذه اخر مرة انزل فيها الى الارض، الى من انزل بعدك يا حبيب الله؟ انزل لمين تاني؟ انا كنت امين وحي السماء والوحي وقد انقضى، ودي اخر مرة انزل فيها الى الارض. السلام يقرئك السلام ويبشرك خيرا بمكانتك من الله. قال يا جبريل من لامتي من بعدي؟ طب انا رايح للرفيق الاعلى، والامة مين يقعد لها؟ مين يبقى حنين عليها؟ مين يدعو لها الله عز وجل؟ مين يقف جنبها في الازمات؟ مين يرشد عاصيها؟ مين ياخذ بيد الصالح فيها؟ مين يشجع الصالح ويبشره بمكانته من الله عز وجل؟ قال الله يا جبريل نبئ حبيبي محمدا اننا لن نسوءه في امته ابدا وسوف نرضيه. قال لا ارضى وواحد من امتي يعذب في النار. قال يا جبريل نبئ محمدا ان كل من قال لا اله الا الله محمد رسول الله لن يخلد في النار ابدا. صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. سيدة فاطمة ابتسمت لما قال لها وانت اول اهلي لحوقا بي. 6 شهور بالضبط ولحقت السيدة فاطمة بأبيها صلى الله عليه وسلم. السيدة فاطمة كملت 11 سنة. 11 سنة بتاعة العربي الذي نشأ في البادية وفي الصحراء وفي الهواء الجاف الطلق، غير 11 سنة اللي البنت من حضانة. واحد يقسم لي بالله بنته عندها 4 سنين 5 سنين بيسموها باين مش عارف كي جي 2 حتى بالانجليزي، او خد بالك يقول لك كي جي 1 او كي جي 2، يعني مكتوب يقول حضانة سنة اولى حضانة وثانية حضانة، لكن هو اصل امه انجليزية من منو. المهم سبحان الله كي جي 1 وكي جي 2. البنت عندها 5 سنين من دين هواجب لغاية الساعة 11 البنت ما خلصتش الواجب. فالبنت عايزة تعبر عن ضيقها لابوها فمش عارفة تقول، فبتقول له يا بابا صدر تقيل. البنت اللي عندها 5 سنين حولناها الحمل من صغرها، والمدرس اللي عامل فالح ماشي في لجنة اولى ابتدائي باقي من الزمن نصف ساعة يا اخويا ما تدش كودك قوي، ده عيل صغير ما تفلحش عليه قوي وخليك حنين عليه عشان لما ربنا ياخدك يبقى ياخد باله ربنا من ايه، يبقى الناس تاخد بالها من ولادك بعد كده. ما تفتريش والنبي الله يرضى عليك يا مدرس بلاش حكاية الجلاد دي عشان بدل ما تتجلد يوم القيامة. جلد الناس ده تاكل تجلد لك الكراسة يا اخي اتق الله. انا بقول للمدرسين اتقوا الله في ابنائنا وبناتنا، ما تكلفوش العيال فوق الطاقة، لان اولياء الامور متضايقين بياكلوا بالعافية. نسأل الله الستر ونسأل الله البركة في القليل ونسأل الله ان يرقق قلوب بعضنا على بعض وان يجعلنا مؤمنين صادقين. امين يا رب العالمين. 11 سنة بتاع السيدة فاطمة غير 11 سنة بتاع البنت المهمومة المقروضة. تلاقي العيلة في 3 سنة وقد كده من كتر المذاكرة ونضارة قعر كوباية على عينيها يا عيني اول ما تيجي على سن الجواز يا استاذ البنت على النت تشوف يا استاذ البنت 20 سنة والناس تشوفها ولا 40 يا استاذ من الهم. ربنا يزيل همك ربنا يزيل همك يزيل همك. ان جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه الا تفعلوا تكون فتنة في الارض وفساد كبير. لكن المسلم يقول لك ادي سلاح اديها سلاح يا ابني. السلاح بتاع البنت الايمان، السلاح بتاع البنت الزوج الصالح، السلاح ان تتقي الله فيراعي الله لك ابناءك وكان ابوهما صالحا. اللهم اجعلنا من الصالحين يا رب. طولنا عليكم ولا ايه؟ هم فاضل 5 دقايق. طب وحد الله لا اله الا الله. كملت 11 سنة دخلت في سن الزواج.
جاء ابو بكر ليحوز هذا الشرف. يا رسول الله اريد ان اخطب فاطمة. سيدنا الحبيب كان كله ادب. قال له يا ابا بكر ان فاطمة صغيرة السن. لو واحد غير ابو بكر حسيس خلاص يعني معنى كده ايه؟ لا ده بس فكر بس اسيبك لبكره. لا بس ده انا ساعات فلوس حلوه قوي خلاص. قال لك لا بيضرر يقول لك مش عايزينك يا اخي. يعني المسلم مش لحول. فاطمه صغيره السن وابو بكر خلاص. ولذلك لما تأيمت حفصه ما تقولها يعني سيدنا عمر ابوها قابل ابو بكر قال له يا ابا بكر تأيمت حفصه تتجوزها. شوف الرجل الصالح يخطب لابنته. لو انت عملتها مع واحد يقول له ده انت اللي عرفتها عليك صيف مفيش ايمان. لكن سيدنا ابو بكر سكت لم يتكلم. سيدنا عمر زعل. ماشي لقى عثمان جاي قال له يا عثمان. قال له نعم. قال له تأيمت حفصه الا تتزوجها؟ قال له انا لا اتزوج اليوم. سيدنا عمر زعل قوي. قال الله حفصه بين كده. راح اشتكى للرسول عشان ما يبقاش في قلبه حاجه من ناحيه ابو بكر وعثمان. قال يا رسول الله تأيمت حفصة فعرفتها على ابي بكر فسكت فعرفتها على عثمان فقال لا اتزوجها. قال له لا تحزن يا ابن الخطاب يتزوج حفصة من هو خير من ابي بكر وخير من عثمان. اترضى ان تزوجني حفصة يا ابن الخطاب؟ يا كرم الله. ابو بكر يقابل عمر في صلاة الفجر ثاني يوم قال له اراك وجدت علي يا عمر انت اكيد زعلت مني امبارح. قال له ايوه. قال لقد سمعت الرسول يذكرها. انا سمعت الرسول بيقول انا احتمال ايه اتقدم عشان اخطب حفصة فرفضت ان افشي سر رسول الله. سلام يا سلام على الادب يا سلام على كتمان السر. مش هقول لك كلمة تكون وصلت امبارح قبل انت ما توصل. وعايز تكتب سر عايز تنشر سر قولوا لواحدة ست ولا اوعى تقول هي تروح تقول لاختها ايه؟ تقول لك ايه؟ ده مش تامن الله ما تفتحنيش الله يفتح عليك ده. وتقعد عيني في المكتب تلاقي السر على ما فيش سر بقى. سر مين بقى؟ ما انفضح سرك. اذا كنت انت مش قادر تتحمله هتتحمله مراتك. نسأل الله الهداية. فالسيدة فاطمة رضي الله عليها جاء عمر ايضا ليخطب. قال له صغيرة السن. سيدنا علي قال الله بروح اجرب. فراح سيدنا علي قاعد كده مكتوب قدام الرسول. راح الرسول لما لقيه متهيب كده راح الرسول قرب عليه وهو مربيه حبيبه مربيه. وكان دايما يحط ايده على راسه يقول له اللهم اني احب عليا فاحبه واحب من يحبه. يا سلام. وكلنا نحب سيدنا علي وكلنا نحب الصحابه. اللهم ارزقنا حبهم يا رب وارزقنا الصحبه معهم في الجنه يا اكرم الاكرمين. فسيدنا الحبيب راح قرب على سيدنا علي وحط ركبتيه الى ركبتيه وراح حاطط ايده على كتفه كده. يا علي اجئتنا لتخطب فاطمه؟ ما انت انا قال له عايز اجيب لك من الاخر. سبحان الله. قال ومن اين يا رسول الله؟ قال له سهل قوي. وقصة زواج السيدة فاطمة من سيدنا علي لنفتتح بها ان شاء الله كنا من اهل الدنيا الحلقة القادمة ان شاء الله لنكمل المسيرة مع السيرة العاطرة لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. انا مؤقتا هجاوب الاسئلة المرة دي قبل العشاء لان اخوة كثيرين بيشتكوا بيقولوا انت بتصلي من هنا والجمع والستات بيليطوا ما بتسمعش الاجابة. فانا بعد اذنكم هي 5 دقائق ناخد فيها اجابة الاسئلة ان شاء الله. هل هناك فرق بين الفاحشة والمنكر والكبيرة؟ هي معاني متقاربة للحرام. نسأل الله ان يتوب علينا وعلينا. ما رأي الائمة الاربعة في مسح اليد حرام؟ هل قراءة سور القرآن في الصلاة يجب ان تكون حسب ترتيبها في المصحف؟ ايوه. اذا استيقظ شخص لصلاة الفجر ثم وجد نفسه جنبا فاذا اغتسل ضاعت عليه الجماعة ماذا يفعل؟ يجب ان يغتسل. ماذا يفعل الشاب المسلم من بداية تفكيره في الزواج حتى يتم الزفاف دون ان يغضب الله من ناحية الاحتفال بالفرح وما الى ذلك؟ تحدثنا في هذا كثيرا ويوم الجمعة نبقى نتكلم ده. كلما دخلت المسجد اصلي ركعتين لله ولم اصلي ركعتين تحية المسجد. يعني هي مسألة نية انوي بتحية المسجد.
ما رأي الدين في سيدة تذهب الى المسجد وتسمع الخطبة يوم الجمعة والاثنين ومحجبة، ورأت فيلم لممثلة اسم الفيلم كذا، وكانت البطلة بتاعت الفيلم غير محترمة في هذا الفيلم، وهي انت كانت محترمة في افلام ثانية. المهم سبحان الله، يعني يا ريت ما نضيعش وقتنا في الفيلم، ولازم تكتب لنا اسم الفيلم واسم الممثلة وهتخلينا نطلع. يا راجل اخرج السؤال اخراج كويس. ما رأي الدين في مشاهدة الثعابين في المنام وفزع الشديد منها؟ يجب ان تقرأ القرآن قبل ان تنام والمعوذتين 3. والدتي لا تصلي باستمرار وسلوكها طيب، ادعو الله لها بالهداية واحضرها الى بيت الله. زوجي ينهاني عن اعطاء جيراني اي شيء وحلف بالله وانا لم انتهي عن ذلك. هو طبعا حر في ماله ويتحمل هذا الوزر، لكن الجار للجار حتى وان جار، والوزر عليه هو مش عليك. اصلي فرض من اللي عليا ولا اصلي ركعتين تحية المسجد صواب. نحن بنات 3 ولكن حظي ان اولد مع ام واب، ولكن المأساة هي ان امي وابي لا يحترموننا ويلعنونا امام الناس، ونحن غصب عننا نرد عليهم لانهم يشتمون شتيمة انت لا ترضاها ولا الله، ولو قلنا لهم لا تعاملونا هكذا. ولي اخت خاصمت والدتي 2 حتى الان، ونحن نعرف البر بالوالدين، كيف نعاملهم؟ يجب ان تبر اباك وامك حتى وان ظلمات. قال صلى الله عليه وسلم وان ظلما مهما يعملوا. يعني ابوك لو ضربك بالحذاء والحذاء وقع تديله الحذاء عشان يكمل، هذا هو البر. بس بجيب لك في الاخر كده، والا البركه مش هتنزل عليك. واحسبهم على الله. عند الوضوء او الاستحمام في دورة المياه، هل ذكر الله او الشهادة نقولها ام لا، او تصح؟ لا، من الواجب السر. انا سيدة متزوجة ومؤمنة بالله، الشيء الوحيد الذي يضايقني هو زوجي، يمنعني امام ابني، وانا غصب عني يرد علي وهذا يضايقني، فماذا افعل؟ وصوتي عالي عندما اكلمه. قل لي ماذا افعل؟ اصبري على زوجتي وادعو له بالهداية. هل الدبلة الفضة في يد المسلم فيها تشبه بعادات النصارى؟ هو يا ريت لا دبلة ولا غيره، لكن كان النبي صلى الله عليه وسلم يتختم بخاتم من فضة. لكن حكاية المخطوب يلبس باليمين واللي كتب كتابه مش عارف ولا يلبس بالشمال واللي اتجوز يلبسها في دماغه هو حر. انا شاب وتعبان جدا، افكر كثيرا، دائما مشغول عن الصلاة وقراءة القرآن، والصلاة احيانا لا اواظب عليها. ارجو ان تعرفني بسور من القرآن ارتاح معها. القرآن كله فيه الراحة كلها. اللهم اشرح صدرك يا رب وصدورنا. قرأنا ان احد الصحابة احب زوجته قبل ان يتزوجها وفي بداية الدعوة، وكان يقابلها ويكلمها. وهل هذا يبيح الحب من انسان قبل الزواج؟ وانا اسف لهذا السؤال. ده انا اسف انك بتقرا باين في قصة فيلم بئر الحرمان، مفيش حاجة كده في الدين، ما عرفتش في كتب الفقه. اولا واحد بيحب واحدة وبيكتم هذا الحب في قلب الناس، اما ان يترجم هذا الحب الى حرام والى لقاء هذا حرام. هو حد يطلع من الجامعة يقول لك الشيخ كان النهارده بيقول لك الحب حلال ولازم تحبه. ايوه، حب مراتك وحب والدتك وحب عيالك. ها فاهم انت؟ مشكلتك انك فاهم. ارجو ان تدعو لي، انني اكتب هذا السؤال وابكي، اشعر ان الله غاضب علي. وهل حدث للصحابة ان تزوج على حب؟ انت في الجامعة ولا ايه؟ انا كل ما اروح اي كلية محاضرة كل الاسئلة اللي تجيلي ما رأي الاسلام في الحب؟ رأي الاسلام في العلم؟ رأي الاسلام في الحجاب؟
حكم الانسان في الربا؟ لا، هذا الانسان في الحكم. هل صلاة قضاء الحاجة مثل صلاة الاستخارة ام هناك فرق؟ دينية ودينية. هل صلاة الاستخارة لها وقت معين يفضل قبل النوم؟ انا شاب اتوجه دائما الى الله بالدعاء عندما اريد شيء او حاجة الى الله، واتوسل الى الله بالنبي، واقول في دعائي وحياة حبيبك النبي وبحق حياتك الكريمة، لا، قل يا رب انا اصلي شوي، شاب اصلي شوية وبطل شوية، لكن مش على طول، ممكن اصلي باليوم الظهر والمغرب والعشاء، المهم مش مواظب، ارجو النصيحة. وانت بتصلي الصلاة اللي انت بتحفظها ادعو الله في السجود ان يجعلك من المحافظين على الصلاة، وربنا يجعلك وايانا من المحافظين على الصلاة غير المضيعين لها. انا شاب كلما حصلت لي مشكلة او ضائقة اتوجه الى الله واصلي الى ان تنتهي. لماذا تنصحني؟ هل انا عند الله غير مقبول وغير راضي عني ربنا اولا يا اخي الاسلام الرضا من الله عز وجل، نسأل الله ان يرضى عنا جميعا، لكن مسألة الرضا وعدم مسألة لا يعلمها الا الله عز وجل، فما عليك الا ان تدعو الله كما قلنا في حالة اليسر وفي حالة العسر. انا شاب احببت انسانا، كلما اتحطت العراقيل امامنا تخطيناها. خطيتها ازاي؟ لان الطريق اصبح مسدودا يا ولدي، لانها لا تصلي وتخرج الولد من عندك وتخرج شعرها باين، اريد ان احجبها وكلما خطر لي ان لا اتزوجها لا ارى سواها، واحب ان اهرب. يا ابن الحلال بتحبها روح خبط على الباب بتاع ابوها الصبح وريحنا وريح بابك. انا شاب العب لاحد اندية القاهرة كرة القدم، وراك دائما متحامل على لاعب كرة القدم منذ مسجد الصحابة سنة 86. اردنا ان نلعب بشرط تحت الركبة، رفض حكم المباراة ان اللعب به، وفي كاس العالم رفض الاتحاد الدولي، لكن ابو حنيفة رفض. يعني امشي تبع الاتحاد الدولي ولا تبع اتحاد ابو حنيفة؟ انا تبع اتحاد ابو حنيفة. مين مع ابو حنيفة يا كوتش؟ طيب. وبعض العلماء افتى بان يلعب الشاب بالشرط القصير في احد المجلات الرياضية. والله شيخ رياضة هو حر. ماذا تقول الحائط بعد التطهر؟ لا تقول شيء. كنت مسافر خارج القاهرة، صليت الظهر قصرا ثم رجعت الى القاهرة بعد صلاة العصر، هل اصلي العصر قصر؟ لا طبعا. العادة السرية حلال ولا حرام؟ حرام. تصيب ملابس الجنابة احيانا، هل يجوز في غسل الجزء النجس منها فقط؟ يجوز. ارجو التنبيه على موضوع الاحذية في المسجد، لان بعض الاحذية جيتها مبسوطة على ارض الجامع بسبب كثرة الاحذية. حاضر، هنعمل لكم ان شاء الله مكان يسع الكل ان شاء الله، وباذن الله هنعمل مكان للاحذية، واحد ياخد الحذاء ويدي رقم بحيث ان الاحذية ان شاء الله ما تتسرقش، عشان كده نقدر نمسك الحرام. ما خلاص الحالة بقت ضنك قوي، حرام الفراخ رجع وحرام الغسيل رجع، بعد الناس ما كانت بتسرق بالملايين في السبعينات بقى بيسرقوا دلوقتي حد الغسيل. نسأل الله التوبة للجميع. بيت الاسئلة اجاوبها بعد الصلاة ان شاء الله. جزاكم الله خيرا واشكركم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الواد فالبنت عايزة تعبر عن ضيقها لابوها مش عارفة تقول، فبتقول له يا بابا صدر تقيل. البنت اللي عندها 5 سنين حولناها الهم من صغرها، والمدرس اللي عامل فالح ماشي في لجنة اولى ابتدائي، باقي من الزمن نصف ساعة يا اخويا، ما تهزش خدك قوي، ده عيل صغير، ما تفلحش عليه قوي، وخليك حنين عليه عشان لما ربنا ياخدك يبقى ياخد باله ربنا من يبقى الناس تاخد بالها من ولادك بعد كده. ما تفتريش والنبي الله يرضى عليك يا مدرس بلاش حكاية الجلاد دي، عشان بدل ما تتجلد يوم القيامة. جلد الناس لا تاكل تجلدنا في الكراسة يا اخي اتق الله. انا بقول للمدرسين اتقوا الله في ابنائنا وبناتنا، ما تكلفوش العيال فوق الطاقة، لان اولياء الامور متضايقين بياكلوا بالعافية. نسأل الله الستر، ونسأل الله البركة في القليل، ونسأل الله ان يرقق قلوب بعضنا على بعض، وان يجعلنا مؤمنين صادقين. امين يا رب العالمين.
11 سنة بتاع السيدة فاطمة غير 11 سنة بتاع البنت المهمومة المقروضة. تلاقي العيلة في ثالثة سنة وقد كده من كتر المذاكرة ونضارة قعر كوباية على عينيها يا عيني. قبل ما تيجي على سن الجواز لك يا استاذ البنت على النت تقول يا استاذ البنت 20 سنة وانت بتشوفها ولا 40. يا استاذ من الهم ربنا يزيل همك. ربنا يزيل همك. يزيل همك طبعا. المهم ان جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه الا تفعلوا تكون فتنة في الارض وفساد كبير. لكن المسلمين يقول لك ادي سلاح، اديها سلاح. يا ابني السلاح بتاع البنت الايمان، السلاح بتاع البنت الزوج الصالح، السلاح ان تتقي الله فيراعي الله لك ابناءك وكان ابوهما صالحا. اللهم اجعلنا من الصالحين يا رب.